اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم درود لکھی۔ یہ غور سے سنیں اور آپ لوگوں کو اس کا سننے کا اجر بہت بڑا ملے گا اور آپ کی دعائیں قبول ہوں گی، آپ کے گھر میں سکون ہو جائے گا، آپس میں آپ لوگوں کو پیار محبت ہو جائے گی اور نماز قائم کرے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو اسی راستے پہ چلنے کی توفیق دے۔ اللہم صلی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد رحمت اللہ۔ اللہم صلی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد فضل الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيدنا ومولانا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أوراق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمل الكبار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما خلق في البحار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الليل والنهار. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بعدد من لم يصلي عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. صلاة الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله جميع الخلائق على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المهجرين وشفيع المذنبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته وآل طاعتك أجمعين من آل السماوات والأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما دائما أبدا كثيرا والحمد لله رب العالمين. درود پاک آپ لوگوں نے سنا، آپ لوگوں کو اللہ پاک اس کا اجر عظیم عطا فرمائے اور اللہ آپ لوگوں کی دلی مرادیں پوری کرے۔ اللہ پاک یہ ہمیشہ سننے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔